السلام عليكم عشاق الجولات، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، هذه المرة من ايمايوس. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو ايمايوس، هي واحد الجمعية كبيرة كاينه في بزاف المدن، نقول وقيله اغلبية المدن في فرنسا، اللي كتوفر للناس اللي في وضعية صعبة، كتوفر لهم العمل والسكن عن طريق بيع اشياء مستعملة اللي كيكونوا تبرعوا بها ناس واحد اخرين وكتبيعهم باثمنه مناسبة. هانتوما بحال دابا هاد le lot كامل ب5 اورو، تما راه اكثر من 12 l'assiette. حتى هنا كذلك le lot كامل ب5 اورو. كما كتشوفوا الاثمنه في المتناول، صالحه بزاف للناس هكا اللي يلاه بادين، وكتلقاو فيهم شحال من مرة كنلقى فيهم زعما اشياء زوينة بزاف وبثمن vraiment رخيصين بزاف. هنا هاد البريريده ولا هاد ال théière دايرة ب 2 اورو. بالنسبة للناس اللي غادي يسولوني فين انا، هادي في ايمايوس لافال في 53000. كتلقاو داكشي منظم الصراحة وعلى حسب les couleurs. بحال دابا هاد الطبلة هادي نتوما جامعين فيها le vert و le bleu. هاد ربعه الطباصل هادو ب 6 اورو، وكاينين هادو اللي كبار شوية بجوج 2 اورو، يعني 1 euro l'assiette، وهادو بربعه ب 5 اورو. هنا هاد ال soupière هادي حتى هي 5 اورو. كما قلت تقدروا تناسقوا بزاف الحاجات بحال هكا وتكملوا ال service. هذا الطاس مع le sous-tasse ب 2 اورو 50. شوفوا لي على هاد الكيات هادو، هاد les couleurs هكا زعما vraiment كتشهي كتشوي. هاد الطبيصل هكا بالمعالق 3 اورو. كما كتشوفوا حتى الطويجنات، حيت حتى العرب bien sûr حتى هما كيصدقوا فاش ما كيكونش عندهم شي حاجة ما محتاجينهاش وما عندوش المن يعطيو، كيعطيو لهاد الجمعية هادي. هاد le lot ديال الفنجانات مع الطباصل ديالهم ب 7 اورو، يعني 6 ديال الفناجل تما مع الطباصل ديالهم ب 7 اورو. وكاين الطباصل كما كتشوفوا هذا ال lot ب 10 اورو، هاد ال lot هذا حتى هو ب 10 اورو، فيه 8 ديال les assiettes صغار وكبار. هاد ال service هذا كامل ب 12 اورو، يعني البريق بالكيسان ديالو مع شحال تمايا راه شي 8 وقيله ولا اكثر ولا 10 وقيله، بهذيك ديال السكر كلها ب 12 اورو. كاين شي حاجات مكتوب فيهم الاثمنه وشي حاجات ما مكتوبش. بحال هاد ال service هذا 35 اورو، راه فيه الطباصل، فيه ديك هذاك ال gratin moule gratin، فيه الكيسان، راه vraiment واحد ال service اللي هو كبير ب 35 اورو. كاين les tasses ب les sous-tasses ديالهم، يعني بالنسبة كما قلت الناس اللي يلاه بادين، الطلبة، راه vraiment تلقاو بزاف الحاجات. راه même الطاجين شحال من مرة كنشوف الطواجن هنايا، حتى القصعه كنت شفتها واحد المرة كتباع. هنا هاد ال service هذا 3 اورو. تلقاو داكشي القديم ديال النصارى، كتلقاو زعما داكشي vintage. هاد ال service هذا ديال الطباصل ب 11 اورو. هنا هاد ال service هذا 8 اورو، راه هنا شي تقريبا شي 12، 11 ولا 12. هاد ال service هذا ب 6 اورو، عاود فيه شي 8. هادو عجبوني هاد الطباصل هادو في هاد ال couleur noir et blanc، ما لقيتش الثمن ديالهم، من الاثمنه كما قلت راه abordable زعما مناسبة. هاد le lot هذا كامل ب 4 اورو اولا 7 اورو، 7 اورو. يعني على حسب كل مدينة وشنو كتلقاو فيهم، على حسب الناس شنو كيصدقوا. واللي زوين انهم كيديروا ثمن رمزي هما باش رابحين حيت كيساعدوا الناس، وانتم عاوتاني ولا حنا رابحين حيت كتاخذ شي حاجة اللي هي تساهل اكثر وكتاخذها بثمن مناسب. هادو راهم ثقالين، يمكن كيدخلوا حتى الفران. normalement الا بغيتي تعرف الثمن ديال اي حاجة خصك تمشي la caisse تسول، هذاك الشيء اللي كيتبان لي مكتوب فيه الثمن راني كنقول لكم، اللي ما مكتوبش فيه الثمن ما سولتش. هاد le lot هذا 2 اورو 50، تخيلوا 6 ديال الطباصل ب 2 اورو 50، راه زعما c'est donné. هذا عاود 6 اورو ل 12 assiettes. حتى هاد الطبيصلات هذا عجبوني زوينين، كتلقى ناقصين بحال دابا هاد الصغار كتلقى فيهم مثلا 4، الكبار كتلقى فيهم 12. هذا هو ال défaut اللي كيكون شي مرات، يعني ما كتلقاش كما غتلقاهم جداد بحال دابا 12 12 ولا 6 6، ولكن راه كيبقاو الحياة اليومية اللي يقضيو بها الواحد راه مزيان. وكاين حتى اللي يصلح للضياف. الفنجان بالطبيصل ديالو 2 اورو. هنا كنحاول نوريكم الاشكال اللي كاين. ما كانش تخليو لي في les commentaires الا عجبكم هذا الفيديو ديال ايمايوس. وبغيتو نعاود نشارك معكم مرة اخرى، حيت انا كنمشي له بزاف، كيعجبني. كل شحال مرة تلقاه ميزات زوينين. الا عجبكم هذا الفيديو هذا وبغيتو نزيدهم مع الجولات اللي كندير لكم، مرحبا. هادو راه اغلبية كيكون 50 cents minimum، ولا كيحسبوا le lot تلقاه ب 3 زورو ديك الساعه. شحال مرة هادو هما الاثمنه اللي كيديروا. هاد les théières حتى هما كيكون 2 زورو، 3 زورو. ال supérettes حتى هما normalement 3 زورو حتى 5 اورو. هادو هما الاثمنه اللي كيكونوا عندهم. هنا كما كتشوفوا offre 6 verres à 3 زورو، يعني 6 تختاروهم كما بغيتو 6 زورو. بحال هادو بانوا ليا بحال كيسه العنبه التقيده ديالهم. الشكالات اللي بان لكم كتاخذوا منهم 6 ب 3 اورو. بحال هادو عجبوني الاتاي. كاين هاد ال supérette هادي ب 6 اورو، حتى هادي ب 6 اورو. هادي اللي كبارين بالطبسيل ديالهم دايرين ب 15 اورو. كاين هاد الطبيسل هذا ب 1.50 راه كبير. هاد le lot ما حاطينش الثمن. هذاك اللي بالصفر 3 زورو فيه 4 طبيسل كبير و3 صغار. هذا ب 13 اورو هو فيه 5. كتلقاو داكشي الديكورات ديال الرسوم. 8 اورو لهداك le lot. هاد le lot هذا ديال اصلاح الزيت والمليحه، وهذا 3 زورو بال plateau. Vraiment عندهم بزاف، راه ما عندهمش الماعن، راه عندهم الملابس، عندهم الاحذية، السكان، عندهم les fauteuils، عندهم les meubles، الكتوبه، كذلك اللعب ديال الدراري الصغار. انا اليوم صورت غير الاواني، وإلا عجبكم الفيديو نقدر نصور لكم مرة اخرى فيه. هنا كما شفتوا كاين حتى المواس، الفراشات، يعني شنو ما تقدري تحتاجي تلقاي عندهم. وديك الشيء كما قلت vintage ديال زمان، وديال هكا ديال كتلقى النصارى. وكذلك راه كما قلت كتلقاو حتى الطويجنات العرب. راني صورت هذوك الطويجنات الصغار. هاد الطبيصلات اللي كيتعلقوا 15 اورو. كاين هادو جا فكروني بشي طبسه ديال السوشي pour les sauces، صلاح الزيت 2 زورو الوحدة. كاين les moules ديال اللي كيدخلوا الفران. هنا les mugs و les tasses دايرين لهم 50 cents la pièce. اشكال وانواع وتقييدات مختلفة. بالنسبة لهذا ال magasin لافال كيحل الاربع والسبت je pense من 9 حتى 5 العشية، وتاكدوا في المدينة ديالكم معايش كيحل وش من النهارات اللي كيخدموا. السبت كنظن بالنسبة للجميع Emmaüs كيخدموا ديال فرنسا السبت، ولكن الاربع ما عرفتش. شوفوا هاد البريريت شحال زوين مع الطاس ديالو ديال 2 زورو. هاد le lot ديال 4 الفنجانات بلا les sous-tasses ديالهم ب 3 زورو. كاين شي حاجات كنلقاو كيفكروني في الطفولة، ديك فنجانات وهذا قديم. هاد le lot هذا ب 14 اورو، ما فيه بزاف ديال الطباصل، ما حسبتش شحال، mais راهم بزاف تمايا. هاد le lot هذا فيه 4 ب 4 اورو. هاد le lot 6 اورو le lot كامل، راه فيه 6 ديال الفنجانات بالكيسان بالطباصل ديالهم. هادو 4 2 زورو بالمعالق ديالهم بعد الكيسان. الفنجانات هادو 10 اورو، mais راه تقريبا شي 10 تمايا بالطباصل ديالهم اولا اكثر، même واقيلا شي 12. هادو يصلاحوا الملحة والكمون. اللي زوين انا chaque fois كنمشي كنلقى شي حاجات جداد، وصراحة ديك حيت دايرين في الباب في الدخلة كاين الباب ديال فين كيصدقوا الناس، يعني باب مكتوبة فيها don. À chaque fois كنمشي كنلقى تبارك الله الطوموبيلات واقفين كيحطوا السكان تمايا. فكرة زوينة ما كرهناش كان كي بحالها في البلدان العربية ديالنا. يعني الواحد كي تكون عنده شي حاجة زايدة ما عنده ما يدير بها وما كيلقاش لمن يعطيها، ففكره زوينة كيساعدوا بها الناس يعني اللي خدامين عندهم، كيتهلاو فيهم، كيخدموهم ويدبروا لهم على السكن من خلال هاد الطريقة هذه ديال ان واحد يشري وهما يستافدوا. كذلك الناس اللي كيشريو هاد الشيء مستعمل حتى هما راه كترجع ليهم بالنفع، يعني في عوض ما كياخذوها بثمن كبير في les grands magasins كياخذوها من عندهم بثمن مناسب. و surtout كاين شي حاجات اللي ما كتلقاهمش، يعني كيعجبوك ما كتلقاهمش في les grands magasins، شي حاجة ديال قديمة كتكون عندها واحد le charme اكثر. فهذه هي الجولة ديال اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي des j'aime الا عجبكم الفيديو، وتشتركوا في القناة الا مازال ما اشتركتوا، وقولوا لي واش تبغيو اجزاء واحدة اخرى من Emmaüs. نقول لكم السلام عليكم، تشوفوا في فيديو قادم، الى اللقاء.